السلام عليكم واهلا وسهلا بكم بحلقة جديدة على قناة رمضانكم. فيديو اليوم راح يكون عن الفنان العراقي اياد راضي، وهل له عمل في رمضان ولا لا. ولكن قبل بداية الفيديو، اذا كنت جديد على القناة اتمنى من حضرتك تدعمنا بلايك وتشترك معنا بالقناة وتفعل زر التنبيهات حتى يصلك كل شيء جديد وحصري على القناة. يعود اليكم النجم العراقي اياد راضي بعمل مختلف نوعا ما من خلال قناة الشرقية، ولكن حتى هذه اللحظة لم تتبين لنا كافة التفاصيل حول المسلسل، ولكن وصلتنا بعض التسريبات بأن العمل راح يكون مثل الأعمال السابقة، مثل شلع قلع وكما مات وطن وما مات وطن. يعني عمله مثل كل سنة يناقش القضايا الاجتماعية العراقية وحول الاحتجاجات العراقية، ولو كل حلقة موضوع وقصة مختلفة عن الأخرى. والعمل تابع لقناة الشرقية العراقية. أيضا سوف يكون هنالك عمل ثاني للفنان أياد راضي مع نجوم الدراما العراقية، كل من إحسان دعدوش وعلي جابر وسعد خليفة وسولاف جليل ورضا طارش وعلي نجم الدين وغيرهم. واسم المسلسل هو رشة ملح، تحدثنا عن هذا العمل سابقا على قناتنا. واحنا هنا وصلنا الى نهاية هذا الفيديو. حبينا نسوي هذا الفيديو ونبشركم بخصوص النجم العراقي اياد راضي انه ان شاء الله راح يطل علينا بموسم رمضان لعام 2023 بعملين مختلفين ان شاء الله. واحنا هنا وصلنا الى الختام، اتمنى من حضرتك تدعمنا باللايك والاشتراك بالقناة وتفعيل زر التنبيهات حتى يصلك كل شيء جديد على القناة. اشوفكم ان شاء الله فيديوهات جديدة اخرى على القناة. تقبلوا تحياتي والسلام عليكم.